روحي كي نبغي نلقاكم باش نخرج على الميدان تاع العمل ونحكيو شوية، نقصروا شويه، لانه نهار كامل وانت سين جيم. وانا كي نشوف الشرطة والله هذيك نحس بامان، نحس بالامان. احنا في الخدمه سي نواري، احنا واقفين ليل ونهار. هذه الشيشة تقول لي عليها ما تعطيكش نصيحة في سبيل الله؟ شوف، هو درك نقول لك، هو هاد الشيشة راهي منساتو puisque مازال ما تزوجش، كي يتزوج تنحيها له. ما تقدرش. اه oui. اه ما تقدرش، لكن انتوما واش ما يتجبد لي؟ لا زعما كي اشتكيت لك ولا واش؟ ها؟ لا لا، حاجة ولا la prépare، la prépare. هذه يسموها شيشة متنقله، قال عم معاه ambulant. la prépare، la prépare اللي متزوجين الكل ما يقدروش. On va voir. سلام. السلام. راني وليت لكم. مرحبا بك، كي دايرة؟ لاباس؟ الحمد لله. مرحبا بك، الله يبارك. مينوشه بنتك هذه قيله؟ ما شاء الله. لا، بنت اختي هذه. الله يبارك، ما شاء الله. trop belle. ما شاء الله، اللهم بارك. Bon madame، اليوم اللي جبتها. واو، لا vraiment كيما بغاها قلبي، ما شاء الله، trop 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 belle. شفتيها كي شابه؟ عجباتك تي تاني؟ شابه بزاف. لا غير هذه اللي نديها، elle est magnifique، نديها. تفضلي، mais ديتي حاجة شابه بزاف. الله يسلمك. mais غالية شوالا. هذيك غاليه، شوف معاك. غاليه. حضارات. ماشي problème، ماشي problème. غادي هو يفوت يدبر راسه. ماشي problème madame، ماشي. Merci beaucoup. Merci de rien، pas de quoi. صحة، مرحبا بك. بسلامه. صحة. من بعد نشوفوا يا النواري كي تتزوج الا ما تعوش تحكم فيك ولا ما لقيتكش. ولا لا، طولت باش نتزوج. واه. من هذه خايف. دوك انا مرتي تقول لي حبس الشيشة حبس. راك خايف، قول لي راني خايف. ليش خايف؟ نحب نعيش حياتي، نعيش حب واحد mais. نقول لك النواري شي يقلو يلا يطول يتزوج يجيب ولادها زوج بوليسيه كبار، كان لا حليب لا والو، من نهارها بوليسيه. من نهارها. واه، جيبها عندها زوج بوليسيه. ياك يا عمهم عفوا. خوتي والله ça fait grand plaisir تلاقينا اليوم، قصرنا شويه. L'essentiel ما تكونش ان شاء الله la prochaine fois من بعد طويلة كاع هكا، parce que رانا في شحال 6 mois، 7 mois ما تلاقيناش بزاف شويه. فاش يليق، فاش يليق يعرضنا ويدينا في الدار عنده يليق ما اها. في الدار، لا لا، في الدار لا لا. هذا ما عندوش المراة يا اخي. اخي على بالك انا نحب الليكس، نحب les restaurants luxe، نعرضكم في restaurant luxe، في اوتيل وين تحب. هيا OK، مشات هي. صحيح. مشات، la prochaine fois ان شاء الله. كاشي. ان شاء الله. C'est bon. هي. صحيح، عقل عليها. هيا. هيا ربي يحفظك. جماعة. وانت بعد حتى مشكل في الخدمة عطيت راحة. لا. انا نروح، non non، انا هنايا. شوف، اي مشكل يتعلق بالناحيه الامنية انا موجود. ما ما كان حتى مشكل. هي كثرنا عليه، هذا ما كان كثرنا عليه. سمحوا لي. ربي يحفظك حضرتك، الله يفتح عليك. في اتصال ضروري لازم نمشي. الله يسهل. على بالي، على بالي. تاع بكري يقول لك الله يفرقنا بلا ذنوب. ان شاء الله. ان شاء الله. روح، امين، ربي يحفظك. عاقل بالك الله هذا. قلت لك بني بيدا عقل هذا vrai commissaire، commissaire تاع الصح. والله لا راجل تاع مواقف، انا نقول لك احنا دير معنا واحد الخصايل ما ينداروش، والله ما ينداروا. هذه الشرطي صح. ما شاء الله، فاميليا ولد الناس يدير الخير ويتبع. ربي يحفظه ان شاء الله. امين، هذا ما نقولوا، الله ربي يخليه لوليداته ان شاء الله. ان شاء الله العظيم. راجل دار خصايل ولا خصايل. بني بيدا انا نروح. رايح صحيح؟ Parce que عندي بقات لي جوج شوية، عندي vol. ربي يسهل لك ان شاء الله. راح. الله يسهل. شاولي ما تنساناش تليفون. تليفون هذا. Message ماسنجر ما تنساش. بتهدي بتهدي. يا ربي يحفظك، الله يبارك فيك. صح. عندك تخلص القهوة، القهوة راك مع ملياردير. غير هنا وخدمتني بالخف. راك مع ملياردير. سي نواري ربي يحفظك. الله يبارك فيك، صحيت خويا، بارك الله فيك. صحة سلامة. السلام عليكم. السلام، صعب لاباس بخير. شوف la commande كيما العادة. واه ماشي مشكل. وجد شوية شوية. صح كي العوايد. دوك تفوت المدام. صح ماشي مشكل كاع. مرحبا بك، ربي يحفظك حضرتك. شكرا. صح. واش عمي مختار؟ والد ولدي السلام عليكم. لاباس. اسمع خليني نهضر، مش قادر تقطع عليا الهضرة. راني جايب لك واحد l'affaire مليحة تاع بصح. واش من l'affaire هذا؟ راني جايب لك matériel تاع كوشة تاع بصح، وباك من راني جايبه؟ matériel عمي مختار. راني جايبه من الالمان، فهمت؟ تعرف عمي مختار شوية دعوات، تعرف بنادم ولا يخاف الصوالح. لا اسمح لي، انا معايا تخاف؟ هذا الوجه، هذا الوجه اللي يخاف؟ انا عارفك عمي مختار. انا يا شنو نقول لك، اعطيني خاصني عربون 100 مليون. جيب لي matériel ونجيب لك واه. confiance عمي مختار. لا الشيطان، لا الشيطان ولدي، حنا ناكلوا الحرام. اي صحيح. لا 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 ماشي مشكل عمي مختار. ساعة ايامات ونوجدهم لك عمي مختار ونعيط. ماذا بك غدوه نوجدهم. صح ماشي مشكل كاع عمي مختار، ربي يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك مدام. Bah, تعطيني la commande s'il vous plaît comme d'habitude اللي مدارين نديهم. صحيت merci. S'il vous plaît. صح ماشي مشكل. مدام معليش تشري لي هذا غير تاع شوكولا؟ واه عطيها زوج، دير لها زوج. La commande تاعي c'est bon؟ C'est bon واجدة. نجم نديها؟ واه. صحة، merci، à la prochaine ان شاء الله. سلامة. سلامة. واش راك بن يمينة؟ Ça va الحمد لله. لاباس؟ الحمد لله يا ربي. إيه كنت شوف انا دابا اليوم برك وين ريحت، كنت نفواياجي اليوم حبيت لهنا جيت للتشيشه لهنا مع راسي هكا. تسمى اليوم تاحت لي الفرصة، عندي زهر كبير كي تلاقيت بك ياك؟ تا حبيبي تا عيط لي برك نجي ليك. نمشي نعيط لك، انا على بالي بلي تريح في الشيشة هذه تاع مربيله. تا هذه بلاصتك هنايا. بلاصة هايلة، calme bien costaud. مربيله بروحها يهضروا عليها بزاف، يجوا غير صحاب les affaires كيما انت، صحاب الدراهم. الله يبارك، الله يبارك. الله يبارك فيك. واش انا نحس فيك ماكش مليح واش؟ شوف شرا عندي، انا على جيت عندك نحوس عليك. Oui. انا راه عندي واحد القضية في الوزين، على بالي عندي وزين تاع نخدم بطاطا congelée نديرها les restaurants، نخدم خدمتي هذه هي. بطاطا نقطعوها في الوزين هكا ونخدموا les machines نكونجلوهم نبيعوها، congelée بطاطا congelée sachet كاع. لاش بن يمينة les affaires الكبار تخدم في البطاطا؟ اسمع لي سي النواري، هذه فيها chiffre d'affaires كبير، حنا نخدموا قيمة تاع قول 800 مليون 500 مليون نصدروها في النهار. فيها l'essentiel، انا ما يهمنيش هذه الخدمة. على جيتك تفضل. عندي واحد les machines راهم دايرينها لي، راهم في قريب واحد الحاجة تاع 6 mois راني نحطهم على جهة، وأنا نستنى فيك وانت تجي، وانت معركة تروح لطليان تروح الخارج les affaires وكاع. قلت انا اش دير؟ زعما انت كي تدخل لك بياسات ولا حاجة تدبر راسك، تراك معارفك في الديوانه معارفك ما تدخلناش تدبر راسك. عطيك المعارف انا ما والله المشكل اللي باغي ندير زعما على اسمك وانت تجيبهم لي. هذا ما كان، هذا ما كان. واه والله المشكل هذه هي. يا حبيبي انت ما كان حتى مشكل. الله يسلمك، ربي يحفظك. machine les appareils. وهاد الماشينات كبار مع رايحين راهم دايرينهم لي، راه في حال 6 mois راهم حابسين. راهم حابسين. حابسين واه حابسين. سما حابسين في الديوانه. لا، راهم حابسين عندي في الوزينة، مش يخدموا، خسروا. خاسرين. سما تا تجيب ال pièce الجديده. نجيبها من ليه وندخلها، وحنا عندنا la pièce ما تدخلش، كاين la pièce كيما المخدرات، المخدرات. على بالي، على بالي، على بالك la pièce ما تدخلش. لازم تكون homme d'affaires كيما انايا باش تقدر تعرف هاد الحوايج، بصح ما تقلقش. كي ما تقلقش ندير نعطيك les références تاعهم ولا نصورهم ولا كيفاش؟ دوكا نهضر مع parce que انا هاد الحوايج ما نسلاتي بيهم، ما نفهمهمش، تسمى يحكموا الوقت. نعطيك rendez-vous مع ال comptable. صح. ال comptable تاعي. صح. هو يدبر راسو. تسمى نمشي عند ال comptable تاعك و هو يدبر. تقول له غير النوار يسني عندك. ما كانش مشكل، pas de problème. ثاني مليحة هذه، ثاني مليحة. ما كانش مشكل. ثاني مليحة هذه. وتسرح لي زعما تاكتيفيني فيهم شوية. جيبهم لي اليوم، غدوه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. راني حاصل واحد الحصله ودير فيا هذا الخير سي النواري، كون كان خطاتك. تهني. متهلا فيك واحد التهليه اللي ما كاش كاع. خير على بالك. نكتب les pourcentages. pourcentage؟ pourcentage نكتب. هي مليحة. تساعدني انا كيما هكا. تسمى تعطيني pourcentage. pourcentage مليحة. بصح pourcentage اللي راح نقول لك عليك مش كيما الاخرين تاع حبيبي. ربي يحفظك. بصح كاينه حاجة سي النواري نتفاهموا عليها، ما تقوليش غير les avances، عطيني avance دراهم ولا حاجة، هذه ما نبغيهاش. لا. ما تقوليش عطيني دراهم les avances، ما نبغيها les avances، هذه ما كاش. ربي يحفظك، انا كي تجيب لي امانتي هنايا ونشوفها ورد تجيبها لي عندك في الديوان، نروح معاك الديوان كي نشوفها نخلص نسلك ونجي خارج. ما كاش مشكل. يا سي ربي. ال pourcentage تاعي وما كاش مشكل. الله يبارك فيك، ربي يحفظك. OK ما كاش مشكل، هذه حاجة وتقلق. والله لو كنت مقلق عليها ونستنى فيك شحال في 6 mois، في 6 mois قاعد وزين حابس والخدامه حابسين وكاع منقص الخدامة، اللي قال باربعة خدامه يخدموا، ملي كان عندي 60 خدام ولا 70 خدام. هذا يقول لك بدل بدل الحرفة بدل. هذا عموي. والنواري كراك خويا لاباس؟ ça va لاباس. والله يا النواري خويا على بالك باللي عندي واحد السلعة جبتها من ماريكان، راهي قاضبينها لي في اسبانيا. تيا. واه. من ماريكان على بالك روحت للطليان. واه من الطليان روحت لتشيكوسلوفاكي. هادو كاع روحت لهم. la Pologne، روما، هادو كاع كنت تماك. شو انا باغي نجي عندك بصح مانيش عارف لا ما تعاوني شوية. فهمت ولا؟ فاش تعاونك؟ خاصني شوية صوالده. صوالده؟ وخاصني شوية صوالده غير خرج سلعتي نردهم لك. تعرفني؟ هو انا دائما نتلاقى معاك هنا. بصح انا ما نعرفكش. مانيش عارف بصح انا دائما نتلاقى معاك، كون ما نعرفكش ما نقولكش. انا ما نعرفكش. تعرفنيش؟ ما تعرفنيش. تقويت انا وياك شحال من خطره. تتقهوى معايا. واه تقويت معاك. علاش؟ ماكش عاقل عليا؟ وتلاقيت معاك في الطليان وتقهوينا مع بعض. تلاقيت معايا في الطليان؟ وتلاقيت انا وياك في الطليان. وشربت معايا قهوة كما ريحنا انا وياك، قلت لك انا حنا من البلاد، رانا حنا ولاد البلاد وكلشي، ماكش عاقل عليا ولا كيفاه؟ واش تحوش من عندي دوكا؟ خاصني الدراهم باه نخرج السلعة ونرد لك. تعرفني حتى وانا عارفك شحال من خطره تقويت. انا ما نعرفكش. ما تعرفنيش؟ ما تعرفكش. صح. انا قادر ندير لك حاجة واحدة برك، وهذه حاجة لها اكل. قهوتك راهي خالصة برك. تا نسلف لك الدراهم يا اخي السكراوي. شوف شوف. ما طقتلاش، جيت نكوره ما طقتلاش هذا. Bonjour madame، واش راكي؟ راكي فرحانة اليوم؟ واش راه في يدك؟ هاي كاينه حاجة راكي دستها، واش راكي مخبيه في يدك؟ وغادي نقول لك شنو مخبيه في يدي كيما قلتها نتايا، اللي تعرف السعادة اليوم غادي نوريك. صايب ما تقولي ليش جبتيها؟ وجبتها في يدك وقال لي semaine. واو ما شاء الله. طيب هذا le plus beau cadeau اللي كاع في حياتي. هادي c'est vraiment حاجة اللي كنت vraiment بغيتها، vraiment بغيتها. وانا نقول لك مازال كاين خير منه. Je pense pas فوق هذا، je pense pas، mais bon je sais que انت تاني قدها وقدود. Voilà c'est ça اللي راني نقول لك، ان شاء الله كاين خير منه، و la prochaine fois ان شاء الله تكون حاجة خير من هذه ان شاء الله. ان شاء الله. شي وانا تاني فرحت كي راكي فرحانة به. Trop trop trop. نوريهولك encore. اعطيني نعاود نشوفها. ما نخليهاش في قلبك. شوف انا كي ناس مليح وكاع نوريلك صوالح. ما تقولش ندس عليك صوالح. ايوا واش رايك؟ واه. نقيسها. شي هو؟ نخبطها بهبله normal من نيتك. طيلي تشوف زعما ما بغيهاش كي داصرتني. هيا غادي نقدر ندسها في صاكي كاع خير. صح. شوف جيبي لي قهوة معاك. نجيب لك زوج كاع ونشربها انا وياك. شكرا. صح. بنادم غير كي يدخل ضروري يرتاح شوية. مازال عندي خدمة. مدام جيبي لي ال PC تاعي معاك s'il te plaît.